السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السرة عند حديث الولادة. السرة مش بعبع، ما نخافش منها خالص. السرة يا جماعة المفروض انها بتقع من اول اليوم الرابع، لكن ممكن تقع بعد اسبوع. معلومة ان السرة بتقع على السبوع وما وقعتش يا دكتور بعد السبوع يبقى في مشكلة، دي معلومة غلط. السرة ممكن تفضل معانا لحد شهر وكمان لحد 40 يوم. بعد كده طبعا لو ما وقعتش بيبتدي تدخل جراحي، دي قصة تانية. طيب هل في اي سبب للكلام ده؟ لا. اهم حاجه ان انا احافظ على السره من الالتهاب. السره ممكن تقع بدري، ممكن تقع متاخر، دي مش مشكله خالص وملهاش علاقه خالص بتعب الطفل. طيب بعد سقوط السره المهم ان انا احافظ عليها طبعا برش الكحول او الحاجات اللي موجوده في السوق زي الامبليكس او الكوردو، الرش المعقم للسره، بلاش بتادين خالص على السره. طيب بعد ما بتقع بفضل ارش عليها اسبوع او 10 ايام على ما بتنشف كويس. السره ممكن تبقى داخله جوه سنه، ممكن تبقى بارزه سنه، ده كله طبيعي على فكره يا جماعه ومع الوقت بيتظبط. طب لو السره لقيت فيها انتفاخ صغير، بالونه صغيره كده، ده فتاء سري. الفتاء السري لا احط عليه حزام ولا احط عليه لزق ولا اعمل عليه اي حاجه خالص، ده هيخف لوحده. المفروض ان انا اتاكد بس ان هو ما عندوش مشكله اخرى مع الطبيب، بعد كده بسيبها بتخف لوحدها خلال سنه او سنتين، ما بتحتاجش عمليات ان شاء الله، الا لو كبيره قوي دي قصه ثانيه بعد سنتين بيحددها الدكتور الجراح. طيب ابني سرته ما وقعتش او سرته لسه واقعه، احميه ولا ما احميهوش؟ احمي عادي ما فيش اي مشكله، تعاملي مع الموضوع بشكل طبيعي ما فيش اي مشكله خالص، وربنا يحفظ اولادنا من كل شر.